القصيدة دي أنا دايماً بحن ليها في ذكرى مولد الرسول عليه الصلاة والسلام، لأن أنا كتبتها وأنا بحج، وكتبتها يوميها كنت في مسجد الرسول عليه الصلاة والسلام أثناء الحج يعني. وفجأة لقيت نفسي قدام الروضة، يعني الزحام شيء مخيف، لكن لقيت نفسي واقف قدام الروضة، وجا راجل كبير في السن عليه وقار وسلم علي وقال لي أنا بقالي 25 سنة نفسي أقابلك، وتشاء الظروف إن أنا أقابلك في أطهر مكان. القصيدة دي قصيدة طويلة اسمها على باب المصطفى، وأنا يعني أرى لكم بعض أبياتها أو أجزاء من القصيدة. ركب الزمان يطوف في عبراتي، ركب الزمان يطوف في عبراتي، وأنا أراك تطل من عرفاتي، وأمامك التاريخ يسجد خاشعا، والحق حولك شامخ الرايات، وتودع الدنيا بوجه مشرق فيه الجلال ونبل كل صفاتي. تبكي الجموع وأنت تهمس بينها، قد لا أراكم في الحقيق الآتي، لكنني أودعت في أعناقكم قرآن ربي سيرتي وحياتي. لا لن تضلوا إن تمسكتم به، فخلاص هذه الأرض في آياتي، ويطل وجهك خلف ستر خافت فترى حشود الحق في الصلوات، وترى الوجود وقد أضاء وترى الوجوه وقد أضاء جلالها، والدار يكتب أقدس الصفحات، وتصيح فيهم إن غاية ديننا طهر القلوب ورفعة الغايات. فجر الضمير رسالتي لا ترجع للكفر بعدي، في ثيابي تغاطي، لا تقربوا الأصنام بعدي، إنها بيت الضلال وآفة الآفات، ولتعبدوا الرحمن ربا واحدا، فعلى هداه تفجرت صيحاتي. زوروا المدينة واذكروني عندها، زوروا المدينة واذكروني عندها، من زار قبري صافحته حياتي. أنا لم أكن إلا رسولا قد خلت قبلي رسالات وهدي العظاتي، بشر أنا ما كنت ربا بينكم، بل كنت فجرا لاح في لحظاتي،
وأفاض في الدنيا وأيقظ أهلها بالحق والتنزيل والآيات. فإذا بدا في الأفق غيم عابث صلوا علي وأكسروا الصلوات. ركب الزمان يطوف في عبراتي وتتوه في عمق المدى كلماتي. ماذا أقول ونور وجه المصطفى كالصبح أشرق في شواطئ ذاتي. ويطل وجهك في الحجيج كأنه وجه السماء أضاء في جنباتي. طوفت في أرجاء مكة ساعيا، طوفت في أرجاء مكة ساعيا، وعلى منى ألقيت بالجمرات. ونظرت للأفق البعيد وحوله تسري أمامك جنة الجنات. لم تنس أمتك الحزينة كلما هرعت جموع الناس بالدعوات. وسألت رب الكون هذا حالهم فقر وجوع وامتهان طغاتي. يا ربي فلتجعل نهاية رحلتي عند الحبيب، يا ربي فلتجعل نهاية رحلتي عند السؤال شفاعتي وثباتي. أنا في رحابك جئت أحمل توبتي خجلانا من شططي ومن زلاتي. يا للمدينة حين يبدو سحرها وتتيه في أيامها النضرات. ومواكب الصلوات بين ربوعها تهتز أركان الضلال العاتي. في ساحة الشهداء لحن دائم صوت الخيول يصول في الساحات. والأفق وحي والسماء بشائر والروضة الفيحاء تاج صلاتي. ويطوف وجه محمد في أرضها الماء طهري والحجيج سقاتي. ماذا أقول أمام نورك سيدي وبأي وجه تحتفي كلماتي؟ ماذا أقول أمام نورك سيدي وبأي وجه تحتفي كلماتي؟ أم بالرجال الصامدين على الهدى بالحق والأخلاق والدعوات؟ يا سيد الدنيا، يا سيد الدنيا وتاج ضميرها، اشفع لنا في ساحة العثرات. أنا يا حبيب الله ضاق بي المدى وتعثرت في رهبة نبضاتي. وصفوك قبلي فوق كل صفاتي نور الضمير وفجر كل حياتي. بشر ولكن في الضمير ترفع فاق الوجود وفاق أي صفاتي. وصفوك قبلي فانزوت أبياتي، وصفوك قبلي فانزوت أبياتي. وخجلت من شعري ومن كلماتي، وصفوك قبلي فانزوت أبياتي.
وخجلت من شعري ومن كلماتي، ماذا أقول أمام بابك سيدي؟ ماذا أقول أمام بابك سيدي؟ سكت الكلام وفاض في عبراتي. يا ربي يا ربي فلتجعل نهاية رحلتي عند الحبيب وأن يراه رفاتي. يوما حلمت بأن أراه حقيقة، يا ليتني ألقاه عند مماتي. تصبحوا على خير.